أهلا بيكم في حلقة جديدة وكلام الناس. حلقة النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا ليه علاقة بالراجل والست، وانتوا عارفين ان انا بحب الكلام في المواضيع دي. هل يا ترى لازم نعمل حساب للكرامة في العلاقة بين الراجل والست؟ ده اللي هنناقشه النهاردة في الحلقة بتاعتنا. قبل اي حاجة تعالوا اقول لكم رأيي في الموضوع ده. انا عن نفسي شايفة ان مفيش حاجة اسمها كرامة بين الراجل والست. مادام الراجل والست اتجوزوا وبيحبوا بعض ومقتنعين ببعض، مفيش حاجة اسمها كرامة بينهم، ومفيش حاجة اصلا اسمها كرامة في الحب. ممكن نيجي نقول شوية ان في حاجة اسمها كرامة من ناحية الراجل، يعني كرامته ممكن تضايقه في حاجات كتيرة. ما ينفعش ان الست تضايقه، ما ينفعش انها الست تعلي صوتها عليه، ما ينفعش انها تقول له كلام يضايقه ويجرحه وان هو يتأذيه في مشاعره وفي رجولته. ما ينفعش. الست هنا تبقى فعلا بتهين كرامة الراجل. دي الحاجات الوحيدة اللي ممكن يكون فيها خط احمر ويبقى فيه كرامة بالنسبة للراجل. وكمان ما ينفعش ان كل شويه تضايقيه بالكلام، مفيش فلوس، مفيش كذا، تقولي له كلام يوجعه، تحسسيه دايما ان هو مش كفايه، تحسسيه دايما ان هو مش مكفي بيته ومش محافظ على بيته. كل الكلام ده بيهين الراجل وبيوجعه جدا، ويا ريت بلاش الستات تعمل كده. طب هل يا ترى في كرامه عند الست؟ انا شايفه ان ما ينفعش يبقى في كرامه زايده عند الست. يعني عادي لما الراجل يضايقك بكلمتين، عادي لما الراجل يقول لك كلمه ويزعلك بيها وما يكونش قصده، مفيش مشكله، هنعديها، هنقدر نكمل ونعدي، مفيش مشكله. عادي، يعني الكلام الوحش مش بيلزق، يعني ممكن نعدي كلمه من هنا وكلمه من هنا عشان الدنيا تمشي. لكن المهم انك ما تزعليش الراجل. الراجل كرامته بالدنيا. الراجل قدام مراته لو كرامته انجرحت ما بينفعش يعوض الكرامه دي تاني، ما بينفعش يحس بقيمته ولا بيحس بوجوده. أرجوكي أرجوكي حافظي على الراجل وحافظي على جوزك، واوعي اوعي تهينيه ولا تجرحيه، ولازم يبقى بالنسبة لك كرامته دي فوق كل شيء. أنا مش فارقة معاك وأنت مش فارق معايا. اوعي تتنازلي عن كرامتك. اوعي تقولي لا عشان الحب هذل نفسي. اوعي تعملي كده. زي ما هو عنده كرامة انت كمان عندك كرامة. زي ما هو كلام بيوجعه وزي ما هو كلام بيهينه وزي ما هو ما بيجيش على نفسه، انت كمان ما تجيش على نفسك. لازم تعززي نفسك، لازم تدي قيمة لنفسك. لو انت ما اديتيش قيمة لنفسك هو مش هيديك قيمة. دلوقتي هيقولك مع السلامة في اي وقت. انت اتنازلتي عن كرامتك مرة واثنين وثلاثة، ليه حق يعمل فيكي اكتر من كده؟ وليه حق يذلك؟ وليه حق يمرمطك؟ وليه حق يعمل كل ما بداله طول ما هو شايفك انك بتتنازلي واحدة ورا التانية ورا التانية؟ الحب لا يلغي الكرامة، الحب بيعزز الكرامة، الحب بيقدم كرامة. مفيش حاجة اسمها نستغنى عن الكرامة في سبيل الحب، ده مرفوض وغلط. مساء الخير. انا حبيت الحلقه المره دي تكون مختلفه واقدم لكم فيها اتنين نموذج بيقدموا العلاقه بين الراجل والست بطريقه مختلفه تماما عن بعض. حبيت اوريكم المجادله ما بين ياسمين عز وما بين رضوى الشربيني. طبعا انتوا عارفينها، مش محتاجين ان انا اوريها لكم، بس الرايين فعلا مختلفين تماما عن بعض. دلوقتي بقى عندنا طرفين، طرف بيميل لياسمين عز بكل تفكيرها وبارائها عن الرجاله والستات، وفي طرف تاني بيميل لرضوى الشربيني برضو بكل تفكيرها وارائها عن الرجاله. الموضوع متناقض تماما. رضوى الشربيني بتدافع عن الستات ومعترضه دايما على الرجاله، او مش معترضه على الرجاله، هي بتقول ارائها في الرجاله بطريقه هي شويه متحيزه ناحيه الست وشويه بتدي قيمه للست على حساب الراجل. وياسمين عز النقيض تماما، بتدي قيمه للرجاله على حساب الستات. النهارده موضوع حلقتنا في حكاوينا عن الكرامه في الحب، فعشان كده حبيت اجيب لكم النموذجين دول بارائهم هما الاثنين، لان دول بيمثلوا فعلا نماذج مختلفه في المجتمع. يعني في ناس كتيره قوي واراء كتيره قوي، ستات ورجاله، بيبقى دي ارائها زي رضوى الشربيني والتانيه بيبقى ارائهم زي ياسمين عز. ففي كده وفي كده. طب احنا نمشي تبع مين ونصدق مين؟ هقول لكم على حاجه. انا شايفه من وجهه نظري ان انتوا تسمعوا لنفسكم، تسمعوا للعقل، تسمعوا للحل الوسط. في امور يا جماعه ما ينفعش تتاخد صرف كده ابيض او تتاخد مره واحده اسود. يا ابيض يا اسود، دي في حاجات لا ما ينفعش تتعامل فيها كده. ما ينفعش، خصوصا العلاقات الانسانيه بين الناس، ما ينفعش يبقى فيها يا ابيض قوي يا اسود قوي. في حاجه اسمها لون رمادي، في حاجه اسمها الوسط. انا شخصيا لو هتسالوني عن نفسي، انا ما بحبش اللون الرمادي، ما بحبش العلاقات اللي في النص، وما بحبش الحلول اللي في النص، ولو انها بتبقى دايما انسب الحلول. بس في حاجات كده لازم نمشي عليها في النص شويه، زي موضوع الكرامه في الحب. طب نصدق دي ولا نصدق دي؟ نسمع كلام ياسمين عز اللي بتقول لنا لا مفيش مشكله ان الست تيجي على كرامتها عشان خاطر جوزها، ولا نسمع كلام رضوى الشربيني اللي تقول لك لا ده واحده قدام واحده، وما دام انت عندك كرامه هو عنده كرامه والعكس صحيح، ونمشي ند بند؟ يا ترى نصدق مين؟ بصوا يا جماعه، انا شايفه موضوع الكرامه دوت من وجهه نظر شويه مختلفه.
موضوع الكرامة بين اتنين بيحبوا بعض ده مهم، انا مش هنكر ان هو مهم، بس مهم امتى؟ يعني نحدد الكرامة دي على اي اساس؟ اي وقت واي موقف يحصل نقول لا كرامتي، لا ما انت ضايقت كرامتي، انت جرحت كرامتي، انت هنتني، انت وانت وانت. والناحيه التانيه الراجل هيقول نفس الكلام، انت جرحتي كرامتي، انت هنتيني، انت مش محافظه عليا، انت كذا وانت كذا. يعني في مواقف تستدعي الزعل وفي مواقف ما تستحقش، مش هينفع كل حاجه نقف قصادها. اي علاقه في الدنيا يا جماعه مش علاقه ست وراجل بس، علاقه اتنين اصحاب، علاقه اتنين اخوات، اي حاجه. في حاجات لازم ما نتعدهاش، يعني ما نجرحش اللي قدامنا بطريقه مش كويسه ونقعد نضايقهم بالكلام او نقول كلام خارج جدا، او نهين الحد دوت في حاجه معينه مثلا هو تعبان فيها نفسيا او هو تعبان فيها صحيا، وفي الاخر نقول ان هو ده عادي ومفروض ما يزعلش، المفروض ما يبقاش عنده كرامه. لا. هضرب لكم مثل صغير. اتنين متجوزين وحصل بينهم مشكلة مادية، الفلوس أثرت معاهم في البيت مثلا، أو الراجل اتزنق بأي شكل ما واحتاج فلوس إنه يدبر فلوس في البيت وهو ما عرفش يدبر الفلوس دي. المفروض إنه هيعمل إيه في الحالة دي؟ أول حد هيلجأ له مين؟ ولا أصحابه ولا أهله ولا أي حد غير مراته. دي أقرب حد ليه وأقرب حد المفروض يلجأ له عشان خاطر يحل معاه المشكلة المادية دي. ساعتها الست مثلا هنفرض ان هي معاها مثلا ذهب وعايزه، والراجل اتزنق فيه وقال لها ان هي تبيعه. تمام. والست وافقت واديتهوله وتمام والدنيا مشيت وحل ازمته وكل حاجه. ينفع بقى في وقت بعد كده هم متخانقين مع بعض وهو مثلا زعق معاها في مشكله ما، مشكله عبيطه حتى، اي مشكله، ينفع ان هي بعد كده تعايره بالفلوس اللي اديتها له؟ ينفع بعد كده انها تذله بالحاجه اللي باعتها عشان خاطره؟ هل ده صح؟ يعني هل ده من باب الذوق؟ انا مش هقول لكم بقى كرامه، يعني حاولوا يا جماعه ما تدوش مسمى للحاجه اكتر من حقها. يعني مثلا هي اديته خلاص الفلوس واديته الذهب بتاعها وبعت الذهب عشان خاطره، ينفع تيجي بعد كده تذله تقول له ده انا عملت لك في كذا، ده انا بعت ذهبي عشانك، ده انت كنت مزنوق وما معكش ولا مليم وانا اللي صرفت عليك وانا اللي مشيت البيت وانا. هو ده مش جرح كرامه؟ هو ده مش يأذي نفسيا اي حد؟ مش شرط يكونوا اتنين متجوزين بس، ده انا لو استلفت فلوس مثلا من واحده صاحبتي وقالت لي كده بعديها عمري ما هستلف منها تاني، عمري ما هتعامل معاها تاني، فما بالك الراجل ومراته. الموضوع يا جماعه انساني بحت، العلاقه بين الراجل والست علاقه انسانيه، علاقه عاديه. ليه دايما بنحط مسميات كبيره للحاجه؟ ليه دايما بنقول ان علاقه الراجل والست علاقه معقده قوي وعلاقه المفروض تمشي كذا وكذا وكذا؟ لا، هي مش مسطره ومش واحد اتنين تلاته، هي علاقه انسانيه زيها زي اي علاقه، زي اتنين اخوات، زي اتنين اصحاب، نتعامل معاها ببساطة عشان ما يبقاش للموضوع مسميات كبيرة احنا مش قدها. في الحالة دي الست هتبقى جرحت كرامة الراجل وفعلا هتبقى جت عليه. في الحالة دي تفتكروا ممكن يسامحها؟ ممكن ممكن لا. في رجالة بتقدر تسامح وفي رجالة لا. تعالوا ناخد المرة دي المثل على اتنين مخطوبين. لو في مثلا اتنين مرتبطين تعالوا بقى ناخد كمان على ناحية الست. احنا قلنا ان الراجل مش هينفع يتنازل مثلا او مش هينفع يعدي موضوع كرامته في حاجة زي الفلوس مثلا ان هي زلته بيها. تعالوا بقى ناخد ناحية الست كده، لو اتنين مثلا مخطوبين وهو سابها لأي سبب من الأسباب، أي سبب، ظروفه ما تسمحش بقى، أهله سيطروا عليه، دخل الجيش، أي حاجة، ساب خطيبته لأي سبب ورجع لها تاني، طلب إنه يرجع لها تاني وهي سامحته وقبلت، والتاني مرة سابها برضه لأي سبب كان. تفتكروا بقى في المرة التالتة تفتكروا إنها المفروض هترجع له؟ يعني تفتكروا إنها المرة التالتة بقى أو المرة حتى التانية تفتكروا إنها ترجع له برضه؟ يعني تدوس على كرامتها وترجع له وتتنازل عن نفسها؟ طب ايه اللي يجبرها على كده؟ ما هو اللي سابها، ما هو اللي سابها مرة واتنين وتلاتة. لو رجعت له بعد كده تبقى هي اللي عبيطة، تبقى هي اللي عندها مشكلة، تبقى هي كده بقى زي ما احنا بنقول ما عندهاش كرامة. بدون ذكر مين وبدون ذكر اسماء، احنا في مشكلة لسه حاصلة دلوقتي على الساحة، وطبعا انا مش هقعد اتطرق ليها كتير، وايا كان انا وجهة نظري ليها ايه او انا اصلا مش بحب اتكلم عليها، لان برضو كل واحد ليه حياته الشخصية. زي برضو اللي حصل مع حسام وشيرين. انا مش هتكلم في الموضوع ده عشان زي ما انا قلت لكم انا مش عايزه اتكلم في قصه حد ولا يهمني اتكلم في قصه حد، لان ما ينفعش نفضل كل شويه مراقبين الناس ايا كان الوضع ايه. الناس كتيره شافت ان مفيش كرامه في الموضوع وان هي اتنازلت وان هي.
ساعتها يا جماعة لما بنكون بره الموضوع، يعني لما احنا نشوف قصة من بعيد احنا مش شايفين تفاصيلها، احنا شايفين الحاجة اللي بتجيلنا منها، شايفين الميديا بتقدم لنا ايه، شايفين الناس بتصدر لنا ايه. يعني مثلا المشكلة ممكن تكون حاصلة بين اتنين وفي حد تالت يجي ينقل المشكلة دي حصلت ازاي. الحد التالت ده ممكن يكون بينقلها من وجهة نظره هو مش شايف المشكلة غير من وجهة نظره. لكن انا بقى لما اجي احكم اسمع من مين؟ اسمع من اصحاب المشكلة، اسمع من الناس نفسها، اعرف المشكلة بتتكلم عن ايه من اصحابها، مش من حد تالت سمع منهم. هي دي مشكلتنا يا جماعة، ان احنا دايما بنسمع من طرف تالت مش من الطرفين الاساسيين في المشكلة. ودي حاجة مش صح، لاننا عمرنا تقييمنا ما هيبقى سليم لاي حاجة من الحاجات دي. انا مش هطول عليكم في الحلقة دي اكتر من كده عن موضوع الكرامة في الحب، لان الموضوع فعلا بسيط قوي ومش محتاج كلكعة ومش محتاج كلام كتير. كل اللي محتاجه ان احنا نراعي مشاعر بعض، ان زي ما انت مش عايزني اجرحك انت كمان ما تجرحنيش. الموضوع يا جماعة بيبقى متبادل، اي حاجة في الدنيا يا جماعة لو مش متبادلة بتبوظ وبتقف. حتى لو كان المشاعر وحتى لو كانت الاسلوب، يعني ما ينفعش انا عاملك باسلوب كويس وانت تعاملني باسلوب وحش، اكيد ده مش هيحصل. فما ينفعش ان انا كل حاجة اعديها لك وكل حاجة ابقى كويسة معاك وانت لا. لازم نحاول نعدل بعض شوية يا جماعة، لازم نحاول نسامح بعض شوية، خصوصا علاقة الجواز. لان لو وقفنا قدام كل حاجة، كل حاجة هتبوظ. لو وقفنا قدام اي مشكلة بتواجه الراجل والست، الدنيا هتولع. فعلا حقيقي مفيش اي بيت ما فيهوش مشاكل، بس في ناس عرفوا يتأقلموا مع المشاكل، عرفوا يحلوا المشاكل دي ازاي. الموضوع بسيط جدا، الموضوع سهل قوي، ما فيهوش اي تعقيد ولا كلاكية. الحب هو الحاجة الوحيدة اللي هتخليك تتعامل مع اللي قدامك بطريقة سليمة. الاسلوب اللي انا هعاملك بيه هبقى عايزاك انت كمان تعاملني بيه. كل حاجة لازم تبقى متبادلة زي ما قلت لكم، لو ما كانتش متبادلة لازم هتضيع. كنت معاكم النهاردة في حكاوينا والكرامة في الحب. متشكرة جدا ليكم.